مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في حلقة جديدة من برنامجكم عرب شو. إذا كنت عزيزي المشاهد قد سئمت من مشاهدة الإعلام التونسي والعربي عموما والذي يقدم إلا التفاهات والأمور غير النافعة، فتفرج وشاهد هذه الحلقة التي تعبت وسهرت على إعدادها، والتي سوف أخصص فيها 10 اختراعات تونسية مختلفة من التكنولوجيا العالية، من أقمار صناعية إلى طائرات مسيرة وصولا إلى السيارات والروبوتات. وهي أغلب هذه الآلات والسيارات وغيرها هي حقيقة تباع الآن في السوق التونسية، وصنعت بأياد تونسية وكفاءات تونسية 100%. وننطلق بالصناعات الدفاعية، فنذكر أن الجيش الوطني التونسي تمكن من صناعة سفينة حربية من نوع جوالة، والتي تم تسميتها استقلال منذ سنة 2015 ودخلت الخدمة في سنة 2016، ويتم الآن صناعة هذه السفينة بأعداد كافية حتى تلبي حاجيات جيش البحرية التونسي. وهذا بطبيعة الحال قفزة مهمة في الصناعات الدفاعية التونسية، وهذه الخطوة ستجعل الجيش التونسي يحقق نوعا من الاستقلالية في سيادته البحرية والجوية لما لا، وكذلك سوف يدعم ميزانية الدولة بشكلين. الشكل الأول أنه لن يسترد هذا النوع من دول أخرى، وبالتالي سوف يحتفظ بالعملة الصعبة التي في البنك المركزي التونسي وستصرف في مجالات أخرى. الخطوة الثانية أنه في حال تم تلبية حاجيات الجيش البحري التونسي سوف يتم تصدير هذه السفينة، وسوف تدخل لميزانية الدولة العملة الصعبة، وهذا سيعطي انطباع أن الجيش التونسي فيه كفاءات وفيه قدرة على التصنيع، وهذا بطبيعة الحال وجه إيجابي للجيش التونسي، والذي كذلك منذ 6 أشهر فاجأنا بصناعة مدرعة وكاسحة ألغام في نفس الوقت، والتي سميت ببارب. وهذه المدرعة تعتبر فخر الصناعة الدفاعية للدولة التونسية، وتستعمل الآن في العمليات العسكرية للجيش التونسي. كذلك وزارة الداخلية التونسية اعتمدت مؤخرا خلال جائحة كورونا على روبوت متحرك آلي فيه كاميرا وفيه مكبر للصوت، ويستطيع مخاطبة العامة ويستطيع التحكم فيه عن بعد من قاعدة مركزية، وهذا ما قلل من الاحتكاك بين الأمنيين والمواطنين، وأعطى انطباع في الداخل التونسي أن وزارة الداخلية تنتج في الروبوتات وتنتج في الذكاء الاصطناعي، وهذا بطبيعة الحال يحسن الصورة في المؤسسات الأمنية وللدولة التونسية عموما في الداخل وحتى في الخارج. وكان هذا الروبوت محط اهتمام عديد وسائل الإعلام المحلية والأجنبية. وبعد الاطلاع على الصناعات ذات التكنولوجيا العالية في المؤسسة العسكرية والأمنية داخل الدولة التونسية، أود أن أنوه أن الشركات الخاصة هي التي تقود فعلا هذه الصناعات التكنولوجية نحو العالمية. وأذكر لكم مثلا شركة تالنت لمالكها محمد فريخة، والتي صنعت في سنة 2018 أول طائرة درون تونسية بكفاءات محلية
وهذه الطائرة يمكن استعمالها للمراقبة، يمكن استعمالها لنقل معدات إلى المرتفعات، يمكن استعمالها كذلك في رسم الخرائط، يمكن استعمالها في الفلاحة، في المداواة، في عديد الاختصاصات. وهذه الشركة هي الآن بصدد صناعة أول قمر صناعي تونسي 100%، والذي سمي بتشالنج 1 أو تحدي واحد باللغة العربية، نظرا لأنه أول قمر صناعي وتم تجربته ونجحت هذه التجربة، وسيتم إطلاقه في 20 مارس من هذه السنة، أي بعد حوالي 3 أشهر، وهذا بمناسبة عيد الاستقلال للجمهورية التونسية. وسيكون هذا القمر محملا على مركبة روسية تسمى بسويوز 2، والتي سوف تطلق من قاعدة روسية في دولة كازاخستان، وهذا بطبيعة الحال بعد الاتفاق بين شركة تالنت ووكالة الفضاء الروسية على هذا الموعد، وننتظر جميعا هذا الحدث بفارغ الصبر، خصوصا وأنه يوجد اتفاقيات مسبقة لإنتاج 30 قمر صناعي، منها في الجانب المدني، منها في الجانب العسكري، منها في جانب المراقبة، في جانب النشرات الجوية، في عديد الاختصاصات، وهذه بشرة خير لجميع التونسيين. كذلك يوجد شركة تونسية صاعدة في هذه المدة الأخيرة، وهي شركة ABC إيرونتيك لمديرها التنفيذي خالد اليحيوي، وهذه الشركة صنعت بالفعل طائرة مسيرة تونسية تسمى بالخطاف أو سبارو 15، وهذه الطائرة هي متقدمة نسبيا عن طائرة فينيكس لتالنت، نظرا لأنها مصنوعة من ألياف الكربون، وهي قادرة على الارتفاع إلى أكثر من 10,000 متر، بالإضافة إلى قدرة أطول على الصمود في الجو أكثر من الطائرة السابقة، بالإضافة إلى أن هذه الشركة تعمل على إنتاج الطائرات المدنية والتي يركب فيها 2 أو 3 أشخاص. وفي هذا السياق نجد كذلك شركة تونسية أخرى، وهي شركة افيو 9 لمالكيها الأخوان فؤاد وفريد، وهذه الشركة تصنع بالفعل هذا النوع من الطائرات، وهي الآن بصدد صناعة طائرات ل6 أشخاص وليس 2 فقط. وهذه الطائرات هي محل إعجاب عديد الشركات وعديد الدول حول العالم، وعلى رأسها باكستان والسعودية وإسبانيا. بالإضافة إلى كل هذا أود أن أذكر أن لتونس شركة خاصة لتصنيع السيارات التونسية بكفاءات وقدرات تونسية 100%، وهي وولسكار، والتي كما تشاهدونها الآن، والتي تنتج أكثر من 2000 سيارة سنويا، ولقد ذكرتها في حلقة سابقة في مجال الصناعات السيارات في العالم العربي، وتطرقت فيها لأهم الصناعات وأهم ماركات السيارات العربية، يمكنك مشاهدتها عزيزي المشاهد. وهذه الحلقة هي نتيجة بحث معمق، ويوجد أكثر من 10 أنواع من السيارات في عالمنا العربي، خصوصا في المغرب والجزائر وتونس والعديد من الدول الأخرى. وهذه الشركة التونسية قدمت الآن موديلات جديدة لتواكب السوق التونسية المحلية والعربية ولما لا الإفريقية، نظرا لأن هذه السيارات منخفضة التكلفة وتستعملها العائلات ومن يشتغلون في التجارة، وهذه السيارات مطلوبة جدا في السوق العالمية. وكذلك نجد شركة تونسية أخرى متخصصة في الروبوتات، والتي تسمى بإنوفا روبوتيكس لمالكها أنيس الرحباني، وهذه الشركة باختصار تصنع أكثر من 10 موديلات لروبوتات مختلفة.
فهي لديها روبوتات متعلقة بالأمن والحماية، لديها روبوتات متعلقة بالمراقبة، لديها روبوتات مختصة في التواصل عن بعد، لديها العديد من الروبوتات، وهي ما جعلها الشركة رقم 1 تقريبا في تونس في هذه الصناعات، رغم بروز الآن شركات ناشئة يمكن أن تحتدم المنافسة بينهم، ولكن المنافسة الحقيقية هي في السوق العالمية، نظرا لأن السوق التونسية سوق صغير لا يتجاوز 12 مليون ساكن في الدولة التونسية. كذلك نجد شركة الزائرة لمالكها يوسف القرواش، والتي أنتجت لنا روبوتا فريدا من نوعه يسمى بأطلس. هذا الروبوت هو روبوت فلاحي قادر على حراثة الأرض، قادر على مداواة الأشجار ومراقبة نموها وكشف الأمراض التي فيها، نظرا لأن فيه أجهزة استشعار وكاميرات لمراقبة نمو النبتة ومقارنة التسجيلات، نظرا لأن هذا الروبوت يقوم على الذكاء الاصطناعي. وفي هذا المنطلق أود أن أنوه حتى أن الطلاب التونسيين يبدعون في مشاريع تخرجهم، فيمكن أن أذكر الطالبان اللذان أثناء تقديم مشروع تخرجهما في ولاية صفاقس قدما غواصة مسيرة عن بعد. يعني هذه الغواصة قادرة على المراقبة، قادرة على مقاومة التهريب، قادرة على كشف الألغام في البحر، قادرة على العديد من المهام، وأهم ميزة أنها مسيرة، يعني لا تتطلب وجود بشر داخلها، وهذا بطبيعة الحال سلاح نوعي يمكن العمل عليه في المؤسسة العسكرية التونسية أو حتى للمراقبة المدنية وللأغراض السلمية. وكذلك أود أن أنوه أنه يوجد قائمة لا متناهية بالاختراعات التونسية التي فيها جزء هام لا يتم تبنيها إلى هذا اليوم، خصوصا وأن تونس مصدر للعقول. ويكفي أن نذكر أن الزويري رحمه الله الذي دعم مشروع المقاومة في الدولة الفلسطينية عبر إشرافه على صناعة طائرة أبابيل المسيرة، والتي ساهم فيها بشكل هام والذي أدى إلى مقتله، كذلك هو من نفس مدينة صفاقس التي صنع فيها الطالبان هذه الغواصة. وبطبيعة الحال يجب التأكيد على أن البحث العلمي والشراكة بين الدولة والمؤسسات الخاصة يجب أن ترتفع إلى مستويات أخرى وليس التي نعرفها الآن، وهذا بطبيعة الحال إن تم سوف يجعل من تونس قطب صناعي في شمال أفريقيا وحتى عربيا، وهذا بطبيعة الحال من مكاسب الثورة التونسية والتي فتحت المجال نحو الشباب من أجل اقتحام هذه المجالات التصنيعية غير التقليدية، والتي سوف تنقل دولة تونس إن شاء الله إلى مرتبة أخرى، خصوصا وأنها انطلقت في تصنيع السفن، في تصنيع الطائرات المسيرة والمدنية، في تصنيع الغواصات، في تصنيع السيارات، وكذلك في تصنيع الروبوتات بمختلف أنواعها. وبالتالي لا ينقصنا في تونس إلا الإرادة السياسية نحو دعم هذه الصناعات، فيكفي مثلا اتخاذ بعض القرارات التي سوف تحسن مناخ الاستثمار في الدولة التونسية، منها مثلا أنه في تونس ورغم وجود شركات لتصنيع الطائرات فإنها لا تستطيع أن تحلق بطائراتها من دون ترخيص، والترخيص من أجل الطيران هو أمر معقد جدا في تونس. كذلك انتصاب الشركات في تونس هو يمر بالعديد من الإجراءات البيروقراطية وهذا يعطل المشاريع. كذلك الحواجز الجمركية على هذا النوع من المعدات تعطل سير هذه المشاريع. فأرجو من الدولة أن تلتفت إلى هذه النقاط في المجال التشريعي، في المجال التنظيمي، فما إلى ذلك، وحتى يمكن أن يكون هنالك نقاط للدفع. فمثلا السيارة التونسية لما لا يتم اعتمادها كسيارات إدارية، وبهذا الشكل ندعم الشركات المحلية التونسية ولا نسترد سيارات من الخارج.
وندعم منتوجنا المحلي. هنالك العديد من الحلول ويمكن الاقتداء بها بطبيعة الحال، هذا نتيجة لوعي المستهلك التونسي ووعي السلطة. وأملنا في تحقيق قفزة اقتصادية وتغيير المشهد في تونس والعالم العربي مرتهن بوعي الشعب ووعي السلطة فيما بعد، وهذا بطبيعة الحال ركيزة التنمية والتقدم لكل الشعوب. أرجو أن تكون هذه الحلقة قد نالت إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش. لا تنسوا هذا الموعد، ولا تنسوا مشاركة هذه الحلقة مع أصدقائكم حتى تعم الفائدة على الجميع، وأراكم في الحلقة القادمة.